أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. الله والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصرهم ولا أنفسهم ينصرون. ما شاء الله يفتح عليك. ما شاء الله. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. ما شاء الله يا ولد أحسنت وأديت. اللهم زيد. شرح الله صدرك. ما شاء الله. إن ولي الله. أحسنت. ما أحسن هذا الوقت. إن ولي الله. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. طيبين. ما شاء الله عليك. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصرهم ولا أنفسهم ينصرون. الله أكبر. اذكر الله. ما شاء الله. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. جميل. أحسنت يا ولد. ما شاء الله. خذ العفو. صلوا على حبيبك.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. اللهم صل وسلم على سيدنا وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. ما شاء الله. نعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. ما شاء الله يا ولد. أحسنت. جميل. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها. ما شاء الله. مستوى جميل. الله يفتح عليك. اللهم زيد. ما شاء الله. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها. يا سلام. سلمنا يا رب. الله. نعم زدنا. قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي. أديت وأحسنت. ما شاء الله. هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. ما شاء الله يا ولد. أحسنت. جزاك الله. حياك. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ارحمنا يا رب. فاستمعوا له يا الله. استمعوا للقرآن قراءة. فارحمنا يا رب. الله.
لعلكم ترحمون. نعم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ما شاء الله، جميل جدا، طيبين. شرح الله صدركم، زادكم الله علما. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو ولا تكن من الغافلين. يا سلام. ولا تكن من الغافلين. حلاوة، ما شاء الله، حلاوة. سعيكم مشكور، بارك الله. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. صدق الله العظيم. महफिल मुसाबकत में तिलावत कलाम पाक पेश कर रहे थे औलाद मसाली।